العراقيين هم لهم راي بالكذب، خلينا نشوف ايش قالوا. معاذ الله معاذ الله، شنو يكذبون السياسيين؟ ليش يكذبون؟ ناس معروفين تحت شعار نأسف لخدمتكم نعمل لإزعاجكم، هذا شعارهم، والمواطن مرتاح، الزبايل، الشغلات الحلوة بالبلد، ليش يكذبون؟ بس انا يعني هسه براينا اقتراح شوي للشعب انه نجمع لهم على الف الف. ثم اللي يقول يكذب السياسي. يشترون له فد نووي C4، ذني شغلات مرتبه. مو تونا يطلعون يفترون، ليش خطيه ضالين صبات سيارات مصفحة، مصفحة ثقيلة حارة الظهريات. يفترون براحتهم، ينزلون الجام، كل واحد عاط له جنسيتين ومرتاحين متونسين، مو بحال احد، لغف يعني عضو البرلمان راتبه 40 مليون والموظف راتبه 400,000، شنو الفرق؟ منو الاحسن يعني؟ اكيد الموظف 400,000 ل 40 مليون، واحد يحسبها بنظريا يعني، هي نظرية حسابيه صحيحه. منو يشتغل اكثر؟ قابل الموظف يشتغل اكثر؟ لا طبعا عضو البرلمان، قاعد ولابس قاط الصبح حاط ريحه، الريحة بيش، كلها بحساب هاي، فلا لا ما حد يبوق والسياسيين ما حد يكذب، ليش يكذبون اصلا هم؟ ما اقدر، هم يقول لك احنا ناس ما احنا ناس قاعد يقول لك انا ليش يعني واحد يكذب؟ واحد يصارع نفسي، مصارع الشعب ومناع الشعب، وشعب خير مرتاحين، كنا مرتاحين، نفوط اكو، مي اكو، كهرباء خير من الله الكهرباء، شو يسوي بها الكهرباء؟ تنتل. شو يسوي بها المواطن؟ واحد يجيب موت النفسي، مي شو يسوي؟ مي ملوث دائما يسوي شغلات بالكلية والتهاب مجاري، ليش واحد يسوي ذني الشغلات النفسي؟ بطلوهن. شو يسوي بهن؟ ذني شغلات زايدة. بطر من الشعب هذا يطلب هاي الشغلات، شعب متبطر والشعب فايق ويطلب هاي الشغلات. كهرباء مي شنو هاي الشغلات هاي ما جهالة؟ ما ادري ديمقراطية، يا ديمقراطية شعب يحب لانه لو ما يحب ما ينتخبون الذولي، هي هاي النقطة، كل من حاط له فلوس جويده وجناش وترتيبات كل صيف يروح الباريس، احنا عندنا الحبانيه، شحالات الحبانيه بالزباله، تريد لك بيت مال اوادم ماكو، متونسين مرتاحين احنا، شعب مرتاح والوطن اهم شيء وياه، يقول لك الوطن، انا ما حد كاتلني غير الوطن وبلد الحضارات، حضارات من الصبح لليل 7000، احنا بلد، احنا اول حضارة بالعالم، وشوي ويبكي، زين ذات تو اول حضارة بالعالم، شو هاي بابل، شو بس قاسم وما ادري شنو، اسد بابل صاير يشرون عليه هدوم، يا اول حضارة بالعالم باقوها، احنا بلد احنا ابتلى ابن سينا على عمره من حكي عربي. طامة الكبرى هاي سووه ناجى العراق، ابتلى على عمره خطيه طلع عراقي. زين ودائما كاتليني سوف نحارب الغرب، نحن يريدون يحاربون الغرب بمسدس 9 طارق. شلون؟ زين احنا هاي الكاميرا هم الغرب صانعيها، الملابس الغرب صانعيها، يعني احنا اذا لما الغرب هاي نبقى بس خبز ولبن وللصبح.